الله الرحمن الرحيم فآخر الحسن والحسين وقال لا تعود جبير عن وليس عن النبي صلى الله عليه وسلم كذا وبه قال حدثنا ثلاث فلا فنائم قال حدثنا ابو مصعب حدثنا وقال وقال الله تعالى عنهم قال سيوف النبي صلى الله عليه وسلم قال في بيت النبي ينظر الى الناس قال اليه ما سمعت به من هذا السيد ولعل الله يفتح لي بين السيد ياتي من المسلمين وبه قال حدثنا مصعب او حسين التصغير دي شباب قال حدثنا عمر بن قاسم وقال حدثنا ابو سلمان قال في الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وكيلهم والفتوى يقول الله ان يحبهما فيحبهما كما قال وبه قال حدثنا محمد بن حسين وقال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا جماعه محمد بن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ولي عبد الله بن زيد الله حسين ساري والقرار يعني موضوع لا تسلم حي ولا وراء أبو حسن كي خبر يقول خلق بيدي يقول إذا ما أشتنري أنس كان أشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم وكان مخزوبا بالوصمة وصمة طورا استعمال كريم طورا لجهاز مطبعا باستعمال ليش كده تقولوا ليش مجاهد أو يفرمان الجهاز لا أو يدا إذا وصمة مخلوطة دحينا دا نكريز الصلاوات شابه وإني قال حدثنا حجاج بن مهدي قال حدثنا شعبة بن يعقوب قال ابن إبراهيم قال ابن إبراهيم رضي الله تعالى عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يحدث بن علي على وجهه يقول الله إن يحبه فيحبه وإني قال حدثنا عن قال ابن أبو معاذ قال أخذ سعيد بن يحسنان بن أبي ميلة عن الكتاب قال رأيت رضي الله تعالى عنه عن التدريس عن سيري بأبي أبيه أبي لا مرد القربان هو شبيه بالنبي صلى الله عليه وسلم ليس شبيه بعلي أو لخندل بخشاعة وبه قال حدثنا يحيى بن معين قال قال أخبرنا محمد بن جعفر عن جبر عن محمد بن أبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال أبو بكر احترام في أهل بيت الاحترام ده احترام لهم. وبه قال حدثنا إبراهيم موسى قال أن الشمس يسرع مع يوم الجمعة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال أن يكون أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من الحسن يعني وقال نسبة أعلاك وصل حسن مشابه نسبة أسفلك حسين هذه الدنيا قال وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو قال حدثنا محمد بن أبي يعقوب قال حدثنا جبير بن يوم قال رضي الله رضي الله تعالى عنه وسأل المغرب عن المغرب قال مغرب لا المغرب مش قتل كذا عراقي وذا ثاني ماذا جاء سنجل الجلاب اشتكنا فقال ابن عمر أهل العراق سؤال في قتل الذباب حالانکہ دی قتل کرنے زوی دلول دا نبی السلام اغی اخیر دے ومجمع خلقنا وقال سنهما ريحانتاي من الدنيا دنیا کے کشمالی بندے سارے بوئیں لی بوئیں مالا خوان راکی دان سے نزدے کو تکا کشمالی بندے نزدے کئی مالا خوان راکی قال وناكي بولاد بلاد بن وقات مولاد رضي الله تعالى عنهما وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوم كيف عليك بين انا كلا بين يدي زمان حاجب درست نه حاجب کله د مخلوق نه مخکې راغلی دروازه وته کولا ولار وته برابرې شابه ځان وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله محمد بن ابي قال ما جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كان عمر يقول ابو بكر سيدنا واحد سيدنا الله سيدي وسيدنا وبه قال حدثنا ابن ميسر عن محمد بن ابي قال حدثنا اسماعيل عن بلال رضي الله تعالى عنه قال يا ابي بكر كنت انما تريد ان نفسك كذلك رأيت بس وإن كنت إنما اشتريت من الله قال لا رضيت ما فريضة وعمل الله إذا خبل الله رضيك بما لا رضيت أغسطي لا ذا باب مناسب ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا ابن مالك عن خالد عن في مناسب جواز رضي الله تعالى عنهما قال ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم وقال اللهم آمين وبه قال حدثنا ابو معاذ الكتاب مراد الفضل او د حکمت تعبیر وکړو چې دا قرآن مسائل دا قرآن په مفهوم پوهېدل دا حکمت دی دا حدثنا عمر قال اللهم اعطني بالكتاب حدثنا مسافر حدثنا وهيب بن خالد بن وقال البخاري وعليكم ذلك بغير يوم الهام نبوت وحي وحنا او الهام بدل الله فيه فمولانا الخالد بن وليد رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا احمد بن وائل الواحد قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن خالد بن هلال عن انس رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وابن واحد كان لما يأتي وقدره فلا يقدر لا يستطيع توصيله هذا يأمر توصيله وعن أمر كان يتعلم من بيوتنا إن شاء الله
خالد بن الوليد تكلم عن كده مثلا ببلا جهادنا من شهادة نصيب نشو يبقى كل فوزي كلا كان عام خلقه علماء لكين فيديو لتمنى كي رسول الله وبارك سيف الله عليه نقدر ترسل ما دول شيء والبسيط باب مناقب الإنسان من مولى أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرثان إبراهيم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر عبد الله بن عمرو بن عاص عن عبد الله بن عمر عند عبد الله بن عمرو فقال ذلك الجماعة أن يقول أحبكم قال أن يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم استقرأوا القرآن من عبد الله بن عمر مناسبة في كل شيء ومرضى قبل أن يوسع مولا دعوه ذكر مناسبة تبعه وأبي بن كعب بن معاذ بن جبل قال ولا كيف أبي أبي أو معاذ بن جبل مناقب عبد الله بن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا عبد الله قال حدثنا شعبة عن سليمان قال قال حدثنا مسعود قال قال عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يكعب ولا تكعب وقال إن من أحدكم إليه أمر ما كان وقال استمعوا القرآن من عبد الله بن مسعود وسلم مولى أبي هريرة وبه في كعب معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وإني قال حدثنا مسعود عن يوم عن جابر بن إبراهيم عن رمضان قال دخلت الشام صلى الله عليه وسلم فقال فقلت اللهم يكفي لي بين صالحا قال الشيخ مقبلا فلما تنقل أرجو فاستجاب قال أخرج كنت فصاحب النبي ولله ولله أولا يكون فيكم الذي أولا يكون فيكم صاحب السن الذي لا يعلم غيره كيف قال عليكم ربكم يعلم والذي لا يخشى فقالت والذي لا يخشى من هذه تجلى وتكلم وتقال فلا النبي صلى الله عليه وسلم فيكم هذا لا يحتاج ما تقول ما خلق واحد شابتي حدثنا شعبة بن إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال سألت عن رضي الله تعالى عنه ما كنت فريقا في والهدي من النبي صلى الله عليه وسلم حتى الأخذ عن خلف آدم حتى نقل واحد ودنا بالنبي صلى الله عليه وسلم إذا تري وانا يمشي santan wahadian wasailah atau berkeparan ke santan batini hui hadian zahiri hui pada dua zahiri atau dalam syar'i hui syariat nasib terkelihan ini dia orang yang ini kalau kita alhamdulillah kalau kita lagi mungkin tempat yang kita kalau kita yang disepakati kalau kita tidak perlu dia bilang kalau kita mengatakan masalah tadi Allah Taala aman kalau kita sangat ini maka kami berdoa ila Allah min wajib al-amin awak sekali dah ini sebab dia mau pada mula betul dari orang kalau kita nak kena وإن قال حدثنا حسن بن بشير قال حدثنا معاذ عن عمر بن عبد الله عن علي بن ابي هريره قال معاذ رضي الله تعالى عنه قال ان جابر بن مسعود ولا بن عباس فسمع ناس رضي الله تعالى عنهما فقال لهم بينهم فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا ولد جاي بيقول بنتار ولا تقول بنتار شابه وإن هذا مناسبة إذا كان قال حدثنا نافع بن عمر قال حدثني ابن عباس قال كبير بن معاوية إنه ما تولى بواحد قال صار إنه فقيه berfikir kira apa itu hadis diwedi dicetak. Nenek kerana dia wala kerana dia sahabi itu. No matlab itu sekitar se dah jamaahir orang orang tak sabit se kerana sejauh itu lagi. Orang sabit sama. Ya berkar wala itu orang itu. Siapa? Oh ini pada sekarang orang pada sekarang kita pada orang ini saya kata orang عن معاذ رضي الله تعالى عنه قال إن كنا نصلي القرآن كما فتحنا من النبي صلى الله عليه وسلم وقال إنه يصلي ولا أدري ولا نهى عنهما يعني ركعتين كاملتين معناه الوفاة رضي الله عنه قال كتبنا لقد صحبنا مناسبة سبعة مخلص وحبت كلنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم مقتيد النساء أهل الجنة وإني قال حدثنا من قال حدثنا ابن عن عمرو بن دينار عن النبي والإسلام عن النبي ما قبل رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاتح الله به يقول أنا فقد وإني قال حدثنا يحيى بن قتادة عن إبراهيم بن سالم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم فاتح إلى الموت شقاه يديه بذاتها فدعا في شيء فتح ودعا فزادها فقد قال القرآن ذلك فقال استاذني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه يخبر وجعلني بالبكية وكيف وسألني فأخبرني أن أهلي أو أهل بيتي أتوا فضحكوا فقد عائشة رضي الله عنها وإني قال حدثنا يحيى كيف قال حدثنا ليس عن صاحب الجاهل قال مثلا فإن لو يقول تعالى عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم يعرف هذا الرجل عليه السلام فقلت عليه السلام ورحمة الله وبركاته أريد رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا حدث نبي الإسلام
بين المؤمنين وبه قال حدثنا عن عمرو بن مرة عن رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكن من الشريك من الأخبار وفيه وكان وعلى الله سبحانه وقد رأيت أن تكبر مثل على سيد الطعام وبه قال حدثنا عبد بن عبد الله قال حدثني محمد بن جابر عن عبد الله بن عبد الرحمن أنه سمع أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قد رأيت أن تكبر مثل على سيد الطعام وبه قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد ابن عباس ولا يتقول يا أم المؤمنين تقدمين محبكيها تقوى الرزق وفرد الصدق فرد ستانا مخي دونك دود الصدق فرد جنس هذا مخي على رسول الله يتسمى على أبي بكر شابه زي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا شيخنا من الحكم قال ابن قال لما رفع بما قال وحدثنا رضي الله تعالى عنه وما الى الكفر يستنكر كثر عمله حديث مقابلة أو عمار علي لو يكون في الدنيا والآخرة ولكن الله يكرم يتبعه لا خير وسردان علي أولك عمار علي السلام على كمن يقول العايشين مرقد يومك وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو موسى عن هشام عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وانها سالت من الناس لم تسالك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قريبا فجد بها فتركه الصلاه فصلوا الى الجنوب فنعته النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الشيء فنزل الايه فيقول وقال سيدكم من الجزاء لهم فيقول الله ما نقضي به من قتل امر القتل الا جعل الله به وما وجعل المسلمين فيه بركه وبه قال حدثنا وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل قال حدثنا ابو سعد بن ابي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان في مرضه كان يدعو الانسان ويقول فلما كان يملك كان وبه قال حدثنا عبد الله بن عمرو قال حدثنا التعبير في سكنها قال حدثنا جماعه بن رضي الله تعالى عنه قال كان في محمد لهذا اليوم السكنه بأغسطين ختم كما dari kuah فكما تقول لي يا أمي تقول يا أمي والله إننا سيتحرم بهذا اليوم يعاشر وإذا نريد خير كما تريد معاشر فقل رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا أن يقول منذر عليه السلام يولي وراءكم هذا من نمروي منها حيث كان وحيثما جاء قال فذكر ذلك أم سلمة من النبي صلى الله عليه وسلم قال فعرضني فلما عاد لي إلى فلما عاد إلي تكفر موسى فعرضني فلما كان في الصلاة تكفر فقال يا أم سلمة تؤذيني في عجز فإنه والله وأنا عليه الوحي وأنا في جهتي وأني كنا مجانا ربنا من الظالم والذين تبرؤوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من ولا يجدون في الكون حدثا لما أوتوا الآية وبه قال حدثنا وصل بن قال حدثنا الإمام سيدنا مهاجر في باكستان شالت يغير مرتد الله رسول الله قال حدثنا رجال بن قال قلت يا رضي الله تعالى عنه وعن عائشة إسلام فإنكم مسلمون به أم سمعوا الله كذا بدانه أكبر الله بمسلمان كده قال بل سمان الله لا نمون له كنا ندخل على أنجل ويجي الذين تبوا سندريلك والذين آووا ونسوروا والذين آووا ونسوروا شابه بل سمعنا الله سبحانه فيحدثنا بما في الأنصار والشاهد الإسلامية وهي على سنة الحديث يقول قال قومك وكذا كذا وكذا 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 ويجي قال حدثني وغيره قال حدثنا أبو سمعان الشاهد الذي عن رضي الله تعالى عنها وقال كان يوم بعد يوم قدم الله من رسوله صلى الله عليه وسلم قال ذوق إذا بعث أوصل أن اليوم الحجة لعل قدمت إلى مشاريع الملشي فيكشو أو شيطانان الملشي ولكن ketika Nabi Samsar waktu itu Nabi kita yo Abdullah bin Ubay musyrik pakio na rasona obal ka akhirat oleh mahkidan jangan pakai biasa agar katanya itu mustahil syuham tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kemudian setelah dawa kita lagi istilah يوم مدينه أو سرداران الملوك أو زخميو تتكليف كيو فقد نقول الرسول في دخول الإسلام وهذا يوم قوم بإيمان ربنا ممكن ممكن مشاران الباقي مشاران البرهان وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا شيخ عن السجاني قال حدثنا رضي الله تعالى عنه يقول قال ان صلى الله عليه وسلم قال والله ان هذا هو الرجل الذي يمرأ من دنيا الجبال او قصه مترجم مكتب على مكه وملائكه ملائكه او غير ورتي فبدا النبي صلى الله عليه وسلم على قال الذي كان يموت وكان يجب ان
فلا تظن أن يجعل الناس بإذنان إلى بيت وتسمع نجد إلى بيوت كما فلسنا وأرواحنا وكما سلكوا علينا أو شعرهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الذي كان لكم من الأنصار قال هو عبد الله بن النبي صلى الله عليه وسلم وإني قد حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا شعبة محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم لو أن تركوا علينا وشامنا فلكوا في وادي الأنصار والذي تسلكوا من الأنصار فقال هو لكما بني بأبي أمي أو أو ولد الموقع سلطان وقالنا القربان يوثقنا ورد مدد كده أو كلمة مقابلة بالإيمان استعاذه بالمال وقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى المهاجرين والأنصار وإني فلأحدثنا إبراهيم بن عبد الله فلأحدثني أبي إبراهيم بن عبد الله عن جده قال لما تدعو إليك رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن عبد الرحمن وصاحب بن ربيع فقال عبد الرحمن يكثر الناس عن طيبانا تقضي بما يتبعني القائم بالسيد لي ولا أن ينظر عليهم إليك فسمي هذه وظن فأخرجنا فإذا فتزوج ما قال صلى الله عليه وسلم قوما يسوقهم فتنهم على سبيلهم ويبين يقال فلما فقال فما إن تجاوز ما وقفني وسمي ثم تابع المنصوب ثم جاء يوم به على المنصوبة فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما جمع فتزوج وقال خمس كلمات على بعض من موالي سكي إبراهيم وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر محمد بن علي رضي الله تعالى عنه قال قدم علينا عبد الرحمن بن عوف وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين ثابت بن رجل وكان كثير المال كثير المال فقال قال الذين قالوا أني أكثر من أكثر المال لا أكثر مال بيني وبينك شطري ولي وسيحضر عليكم مالي فأطلقها حتى إذا حدث تزوجتها فقال عبد الرحمن قال تطلع نكثر عنك فلم يزل حتى وصل شيء يسمي وجهه فلم يجد إلا يسيرا حتى جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال من فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تزوج بما لم يفعل فقال لا وقت يا قال وصلنا ومن العلوات من ذلك قال أولي ولم يشاهد قال حدثنا صدق الرحمن قال حدثنا أبو معين قال حدثنا المجاهد المغيرة في عبد الرحمن قال حدثنا ابن عامر كان رضي الله تعالى عنه قال إن الطلاق بيننا وبينهم النخلة قال لا قال القول وأنتم كلنا الأخير أمري قال سمعنا وأطعنا وحبنا قال قال حدثنا حجاج بن حنين قال حدثنا قال رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يحكم منا ولا يحكم منا ما كتب ومن أحضر ومن أبرد أنه من صار به من شبشبة وإذ قال حدثنا مسلم بن إبراهيم وقال حدثنا شعبان بن رحمن بن عبد الله يعني هذا واسشي وارد الإنسان صار عليك وصموا عليه فالجنب يوم السلام عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما يقول له أنه من صار فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا في بيان وإذ قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو معمر رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم توسل المؤمنين قال احتفال محل ورد فقال النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم أنت من أحب الناس إلي عرست ونقل سوى بذكي قوالي ولا وبه قال حدثني يعقوب بن إبراهيم وبه قال حدثنا ممثلا يا ممثلا يوستان متوجه نيت ورتوجه قال حدثنا شعبة قال من الشام الذي قال سمعت عن ابي مالك رضي الله تعالى عنه قال جاءني رجلان الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعنا فينا فكلمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال والذين في انكم احقنا الى ما بقي او يقال قريب وبه قال حدثنا محمد بن شاعر قال حدثنا قال حدثنا شعبة عن عن جده عن رضي الله تعالى عنه قال قال الانصار يا رسول الله ان في كل ذي انصار وان تتبعنا كفر الله ولا تعالى فدعا به فنبيه صلى الله عليه وسلم ذلك الى الله في امرنا قال حدثنا وبه قال حدثنا عبد المقال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن الصالح بن طلحه رجل من قريب قال في الانصار الى كل قوم انصار وان تتبعنا كفر الله ولا تعالى ان رسول الله صلى الله عليه وسلم الله اجعله مشان فسيدني قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل اكرام بهم قال عنوان وخلقت الرجال الى خلقت عن ذاك الرجل قال شكرته مزيدا من الصلاه رواه تبلغوا من طريق به قال حدثني محمد بن شايخ قبيله قال حدثنا شعبة قال حدثنا ابن قتادة عن ابي بن مالك رضي الله تعالى عنه عن ابي سعيد قال النبي صلى الله عليه وسلم فليقول من طريق المجالس والمطلوب لا هذا يا امام اخي الذي ما لیکن دا درست نه ده چې کوم قوم اکثریت مخکې ایمان راوړی دی
رسول الله مبارك مير او ترجيح مقطوعه. وما بعد من حديث ابن خزرج ثم قال تعالى وفي كل كنا صالح فقال صلى الله عليه النبي صلى الله عليه وسلم قد صبر علينا فكنا غير ولا خزرجيهم صبر على كثير وقال اصل بڑے فضیلت سر پڑے ہاں. حدثنا شعبة قال حدثنا سلام قال ابن مكان قال ابو سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يصاب مباركا وبه قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى قال ابو سعيد حدثني ابو سعيد رضي الله تعالى عنه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول رجل فيقال فيقول الى صغير من النجار وعطينا من حديث بن ذلك وبه قال حدثنا خالد بن مكان قال حدثنا سليمان قال حدثني عبد بن يحيى عن الاشهر طول خوف يوم الايمان شرع عن ابي حميد رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم خير دون هذا قول قبيل قالوا بين ذلك معطينا ان يكون قالوا بين حاجه كما بين ذلك وكل شيء قوم توجيه فلكن هذا فقالوا بوزيد ان ترى ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يا كثير بالصور وبين الغرام فقال كتاب النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله خير دون الانصار وجعلنا في اخرنا فقال لا كافينا من السياسه بيوم ورق ठीक है खैरियत न होना होता है नो पैगंबर दरोग न जनता से मानने दी ठीक था बिल्कुल क्या बताइए आपको कल में ये तो बात में क्या है कि वो हदा को यहाँ हमारे हदीस पहले हम आपको बता दें हां और ये बात है ना हम लोग बताएं हम लोग का शब्द है अन बीमारी के नाम से ये हो गई رضي الله تعالى عنه أن رجلا طريق على رسول الله على التعليم قال كما تعلم فلا قال تفضل على كل من قبل وحدثكم يا ربي وإني قال حدثني محمد بن سعيد قال حدثنا وقال حدثنا شوق عن سنة قال أنا قبل ما رضي الله تعالى عنه قال كل قال النبي صلى الله عليه وسلم لمن قال إنه تنظر بعض تلفيظ في خلق والحق حتى تسمع موعدكم الحروب وبه قال حدثنا حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان بن سعيد قال سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه حين ترجمه بالوجه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الى ان يقال يوم البحر فقالوا لا الا ان تقدر في اقوال من المهاجرين قال ايمان على القوم فيه وتسير كل اولى تقاضي والدعاء من النبي صلى الله عليه وسلم لكن الأنصار والمهاجرة وبه قال حدثنا شعبة قال حدثنا روايات من أبواب الكتاب عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عند إلا عن الآخرة فاتبع الأنصار والمهاجرة وعن فتاة عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال فاتبع الأنصار وبه قال حدثنا شعبة عن حميد بن سعيد عن أنس قال سمع الأنصار والمهاجرة رضي الله تعالى عنه قال فاتبع طيبا عن الذي يقول نحن الذين بايعوا محمدا صلى الله عليه وسلم بهذا الحين أبدا فجرهم الله سلام إن عبد الله فاتبع الأنصار والمهاجرة وبه قال حدثنا محمد بن سعيد فحدثنا محمد بن علي عن ابي مسلم رضي الله تعالى عنه قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نحن ولا نقول فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا عجل الا عجلك فاكرم المهاجرين والانصار ويؤثرون على وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن قبيل بن عبان عن ابي حزم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رجلا اتى النبي صلى الله عليه وسلم يمتلك رجلا ولا يدرك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يسمع يدري فهذا قال من طريق انا خاصه به لم اتي فقال في يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انا لا اله الا الله في رسول الله فقال هل اخواني في مسجد عامرا وعطاني كان ولي ملاك ها للمدرسه النقل وبيعمل المسخه فيه قرب بخري مغسلنا قرآن ولو من يتوسل بيان إذا أراد وشاء فهل أطوانا وفعت سراجا ولو من تجانا ثم قالت فأنا قولت كلمة خير رون غستش بيتي رجلا أنا غستت كنا دلو كنا درام يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سيد الله من بدأ الله فأنزل الله من دون على كل من كان به تقدم ومن يكتب في سورة الجمهور فقال النبي صلى الله عليه وسلم يحكم من وقته وتجاوز عن نفسه وبه قال حدثني محمد بن يحيى وعلي قال حدثنا رجل السلام أبو عبدنا قال حدثنا علي قال حدثنا أصلا شعب كل الحجاج عن هشام بن لا إسلام صرف المؤمنين لا صفات قسم فمؤمن كشتا كافر كشتا أبيا خصوصا تكون قبل باكستان کافران چې څومره دی وی چې انسان مستحضران لګړي کوي دا دلی چې پیسو تاجه دي خو نه قرض وغواړي بیا ولا کله خو دې تاجه دي خطاون نه قرض وغواړي بیا ولا اذان لپا کچن کې دنا سړي ځان د پخلې کوي او خو ځان د په ماليشیا کې پښته
اسلامي ممالک کې اړیدان د جامع دی او خدان د جامع بنمولا بنمولا تعلیمات ما ته پته عقیده خچلته جلال شي خدا د ډیوټي نه راځي ځان خپل جامع دی او سړی که 2 بجې 3 بجې د خپل ډیوټي نه راځي نو بس هغه ته باندې نو دي او مطبخ او ځان له خپل پخلی خدا نه کوي پخلی خاو دا حساب صرف پاکستانیانو کې او مومنانو په مونږ کې او خو خیر مونږ کو خدای نه کوي مونږ سړی مړه خدای نه کوي دونه پخلی د لکې او جامع د او د مېلمه دونه خدمت کوي دا پاغي نشته په شریعت کې اور بس اسلام قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أبو بكر ولا رسول الله تعالى عنه بما يمكن من مجال يوم يقول فقال ما يمكنكم على ذكر مجلس النبي صلى الله عليه وسلم ماما له ډوډۍ پخې دوستان له ډوډۍ پخې رشتہداران له ډوډۍ پخې د دنیا سامان په پخې دا په شریعت کې پخې نشته اور بس اسلام hay que estar con la trecha de acá. Arriba que ve de mashum damor andam ulida. Mashum amor to more la singa خپل وجود دې دې کې د پلان نخري کوي. الذي عليهم وبقى الذي أكرمه وبقى الذي لهم فأكثروا من فقره وتجاوزوا فيه وبه قال فتتحمس فيها وقال حتى يكون الذي قال في يوم القيامة يقول يستجاب ابن عباس رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هناك رسول الله من فيها من كبير وعليه أجل لنا حتى بالرجاء على الكبير فحمد الله وأثنى عليكم الأمر أيها الناس إننا تكون غير ويجب أن حتى يكون كثير عنكم ويجب كما أمر ينظر في أعلم وينفع فيه فليعمل بمحسنين واليسر ويتجاوز فيه وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غدر على يوم كفاة شكر فإنهم دا انسوار كرشي دما معده ده او دما صندوق كده معده په بدن کې د انسان اهم ځای دی دا څه ده معده چې دې ځل نه دی نو دا دما اهم شي دونه دي او په صندوق کې خلک دونه امانت اعتمادي دغه دما په اعتماد وقد قضوا الذي عليهم فالحقيق لك من مدد وبقي الذي لهم فاقبلوا المهل وابتدعوا المسيئهم ها وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا جمع قال حدثنا عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم ان قال كان جماعه من يشهد ويقيم كل محسن وتجاوز عن فيه ومنات مصابه بما سيد الله وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا جمع من رضي الله تعالى عنه قال وبيت النبي صلى الله عليه وسلم كل تحرير فجعل احدهم يمشي ويمر ويضرب بدينها على قال هذه جماعة الشعب وما يخير منها أو أمر الله حسب وسوم يسمع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا كفر بن مسلم فتم جعان قال حدثنا أبو عمر عن عائشة عن جابر رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ينتظر من موت صاحب المال وقال وعن عائشة قال حدثنا أبو بكر عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول فقال من جابر فإنك أنا يقول يقتل سرير فقال سرير مراد ذا كاتب وإذا سريرنا تحت عرش الرحمن كنا ذا خشالين هذا فقال إنه كان ذكر كيرجال قبيلون من يحسدونه ذكر عن أوصى وخضر جوب التجار في سمعت يقول اهتز عرش الرحمن خشالية مرادرة لموت لأجل موت سعد بن معاذ وبه قال حدثنا محمد بن قال حدثنا شعبة عن قبيل إبراهيم عن أبي أمامة بن سهل بن عمر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه أن الله يحفظ كتاب المعارف فأسألني فجاء داحما فأسأل قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم أو سيدكم فقال سامي إن هؤلاء ينزل على رحمتك خلفا فإني أحكم فيه من تصل مقاتلكم من وتلك ذلك وتقدرين على حتى بكم الله ويحب بمجده وقال خرج سيد بفضل وعطاء ببشير يسري وبه قال حدثنا علي بن مسلم قال حدثنا بلال قال حدثنا من قال عن انس رضي الله تعالى عنه عن رجلين خرج من عند النبي صلى الله عليه وسلم مسلم وهو يدعو بين ايديهما حتى سفر فنور وعنهما وقال حافظ عن ذلك عن مسلم فقد يخرج من الانصار قال حفظنا فما قال عن قال كان مسلم وعطاء ببشير عن النبي صلى الله عليه وسلم
باب مناقب معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا عمر قال حدثنا شيخ عامر عن مسروق بن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول استقرأوا القرآن من أربعة من مسعود وسالم مولى أبي حذيفة وأبي معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه. باب من قبل سعد بن عمان سيد القدر وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها وكان قبل ذلك رجلا صالحا في شركه دخل الأمر في فقر العبد بن أبي فيه قال حدثنا إسحاق قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا شعبة قال حدثنا قتادة قال عن أنس بن مالك قال رضي الله عنه قال أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأنصار بنو النجار ثم بنو عبد الأشهل ثم بنو الحارث بن الخزرج ثم بنو سعيد في كل الأنصار خير. فقال سعد بن عباد لامرأته وكان ذات دم في الإسلام متقدمين أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم قد فضل علينا الفقير وقد فضلكم على ناس كثير. باب مناقب أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن عبد المبارك عن ابراهيم عن مسروق قال كنت يذكر عبد الله بن عمر فقال ذلك رجل ان عبد الله بن عمرو لا ترد الى عذاب نحبه. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول له القران من اربعه من عبد الله بن مسعود وقال به وقال من ابي مولى ابي حذيفه ومعاذ بن جبل وابي بن كعب بن مراد رضي الله تعالى عنهم. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا قندر قال سمعت شعبة قال سمعت قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ان الله امرني ان اقرا عليك لم يكن للذين كفروا قال وسماني اسماني قال عن صدقه دخل علينا. باب مناقب زيد بن ثابت رضي الله عنه وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا شعبة عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه جمع القرآن على عادة أربعة بوقات الطريقة كلهم من الأنصار أبي بن معاذ بن جبل وأبو زيد وزيد بن ثابت. قلت لأنس من أبو زيد قال أحد أمومتي. باب مناقب أبي طلحة رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه قال لما كان يوم أحد دي موجود في بلد دعوت إن هذا الناس يوم واحد قال تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم منتشر جواب مترهد بيجي إنسان مجوب عليه يوم فرد في فرد ما يصير يولان له السلمان وكان أبو طلحة رجل الله قتل راح كل يوم نرد أوف بيرا فكر غشيم دير ذاته لقد يقتل يومين القوتين وثلاثة وكان الرجل يقول معه جعبا من النار فيقول انشر هذه أبي طلحة فأشرف النبي صلى الله عليه وسلم ينظر إلى القوم فيقول الله يا نبي الله بأبي أنت وأمي لا تحبني وكثار من سهام القوم نحري ولا نحري. ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم رضي الله تعالى عنهما وإنهما لمن فرقان على قدم سوقهما تنقذان الخرب على مطولهما تفرقان في أفواه القوم تزفيان ثم ترجعان فتملأانها ثم تجيئان فتفرقان يتفرقان في أفواه القوم. ولقد وقع سيف من يد أبي طلحة إما مرتين يوما ثلاثا. باب مناقب عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه وبه قال حدثنا عبد الله بن زبير بن مالك وحدث عن من أزم مولى عمر بن عبيد الله عن عمرو بن سالم بن أبي وقاص عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة قال زائلا إلا لعبد الله بن سلام. قال وفيه نزلت هذه الآية وشهد شاهد من بني إسرائيل الآية. قال لا أدري. قال مالك الآية وفي الحديث لفظ آية فاشتوا شهد بنيسان. وبه قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدث أزهر الصمان عن ابن عون بن محمد عن سعيد بن عباد قال كنت جالسا في مسجد المدينة ودخل رجل على وجه يسر الوجوهين فقالوا هذا رجل من أهل الصلاة ركعة تجاوز يستخالف فيهما ثم خرج وسبيت وقلت إنك حين دخلت المسجد قالوا هذا رجل من الجنة. قال والله ما ينبغي أن يقول ما لا يعلم وسأحدثك لماذا رأيت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم فقدت عليه ورأيت هذه بلولة ذكر ذكر في ابن سلام من ساعتها إلى فراغ وغلتها وشنما أو فمن عمود المقدير من حديد أسفل داخل في الأرض وعلى وفي السماء في على وعروة وغير الإرقى يوم خادمه
فقلت لا استطيع فاتاني منصف فرفع ثيابي من خلفي فلقيت ذي الجبر حتى قلت بها لا وفاقت بالعروة فقيل استمسك فاستيقظت وانها لفي يدي فقصدت على النبي صلى الله عليه وسلم. قال تلك الروضة الاسلام وذلك العمود عمود الاسلام وتلك العروة عروة الوثقى ايمان فانت على الاسلام حتى تموت. وذاك الرجل عبد الله بن سلام وقال لي خليفة حدثنا معاذ قال حدثنا معاون عن محمد قال حدثنا زيد بن عباد عن ابن سلام وقال وسيف المكان من بن خالد وهشام وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة قال عن طيب يعني بن عمرو رضي الله تعالى عنه حدثنا النبي صلى الله عليه وسلم عن الله ان سلام يقول على الذي قال حدثنا فتقول لي رجل خليل من اليوم ربا پکې زیات لچېرا دې شبا دې او بار د بوتوروریا او حمل شهيرو یا حمل دقت قط یو قسم غیا د دماغ لګوري داري بالا ذکر تعریف په څوک کې وروړي ولم يذكر ان ذو ابو داود وهم في البيت چې کوټه داخل او چاوا باب تدريج النبي صلى الله عليه وسلم وقبلها وإن قال حدثنا محمد قال حدثنا أبو سعيد عن جابر وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن جابر قال رضي الله تعالى عنه يقول لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن قال أمك حديث شابا وإن قال حدثني رسول الله قال أبو سعيد عن علي قال عبد الله بن جابر عن دقق حديث يقول ولا شابا وما ویلو اب خپل زمانه کې خدیجه د خپل زمانه په خزو جابته یا غ اضافي په نسبت د بنی اسرائیل او د حقيقي د په نسبت د ټولو هم يعني دوستانو کو لبه دې کنا تو په دې کې چې دانی د پاره کافي شیشاوا الذي لكن كان الذي يسوع يقول بكرة وربما تروح الشهوات ويقدرها كعبان ثم يموت عافية وذلك الذي يتفرق ما كله كأنه كان ولم يكن يعني ما من الذي يستطيع إنها كانت وكانت امرأة كانت وكانت وكان لي حوله ومن قال حدثنا مسلم قال حدثنا يعني قال كل يعطي ذلك في وقال رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم في بيت من قدر الله لا صحابته ولا نصره ومن قال حدثنا حدث بن سعيد قال حدثنا محمد بن سعيد وعن عن يزور عن جبل رضي الله تعالى عنه قال اتى جبريل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله هذه حديث وقال تسمع ان في كتاب الله فقرأ عليها السلام من ربها ومني رب سلام يدين مبشرا ببيت من الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. وقال إسماعيل بن خليل أخبرنا علي بن مسلم عن هشام بن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها قال سبقت عالة بنت خويلد بنت خديجة قروا فلم يرم نجي أواد تقول سلام شابيبي وفي جنة أواد خديجة روت ذي الكراري فرطع لذلك الأمور بيد أغيد وجنا ذكره في هذه وقال اللهم هي هذا قال فقلت وقلت ما تذكر الصيادة وبريد بجاب بلغان ذكرنا أمراء الشدقين يعني أمراء الشدقين يعني على كتف السهر مصر ولبتفك وجب دخل بليش لا وفي سرشي قد أرسلك الله خيرا منها هذه تقدير الرسول عليه السلام إنها كانت وكانت باب ذكر جرير بن عبد الله بن جرير رضي الله تعالى عنه مجاهد وعن سيدنا شهير عن جرير بن عبد الله قال كان في جانب بن قلب ولا يوجد وكان قال كان الماني وإمام وكان من قال رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل أنت ويمين بالصلاة كما قال لي لا أقاشر بعض الشافعية خذ مكينهم لا كعبة يمانية ويمن درس الذي وراء من أحد فكتنا وكتنا وجدنا عنده قاتلنا وقبلنا وقال على ولا أحد
باب ذكر فضيلة الإيمان على الدين وبه قال حدثني سعيد بن أبي قال حدثنا حسن بن رجال عن جابر وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لما كان يوم وفد ينقل من مناسبة بيننا فداعي بالله يشهد الله قال فهذا يقول يوم يقول قد استكبرت الكبرى إذا هو بلا أبي فلا أيضا الله أبي فقال والله ما تحدثون حتى تقبلوا فقال فذكر غفر الله لكم علي والله ما تذكر فذكر رسول سيد حتى يأتي الله خير أقل صد حلوط بدعاء قولة إطلالي جمال شيء وخطأ عنها من دليل يوم فتح بها رياضا وقال أصلا سفيان بيبي ولا معاوية تيمور وهم قال أصلا ينصح منه قال حدثنا وكان جزء الله تعالى عنه قال يا كيدو من ذوي قول فتقال يا الله ما كان الله من أمرنا مثل أحد من ما تدع خبر أخوة وجدال الزيل شيء سوى لشيء أهل لخيمين كان بلدا سيرة نخكاريها تا خيمان أهل لا تدع طول نزياد زليل أذكاريها ثم ما الذي أصبح اليوم على نصيب على خيمان أحد ما الذي أصبح نعم أنا فيك ندي قال لي يو أهل لخيموت محبوب دي ما تجهز معزز شيء سوى دا أهل لخيموت وذات معزز المكي كافر وبيا مؤمنة قال وإنما الذين في يمينه قالت يا رسول الله إنما قد تجاوز المسيح فقال يا قد من الذين يوم آيات لنا قال يا قرآن إلى بما قصير قال حديث ذلك بن عبد بن سعيد وبه قال حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا وزير بن سفيان قال حدثنا مدى قال حدثنا سعد بن عبد الله عن الله عمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله بل تحت زين مخكدا غينا وحي نازل الشيوخ ونبي الإسلام دارنا مخكدا فقدمت إلى النبي صلى الله عليه وسلم سبرة لفتغان فأبان يقول منها ثم قال زيد إني لست أكل مما تذبحون على أنصابكم والجاهلية كيف كاركم ولا أقول إلا ما ذكر اسم الله عليه زيد بن عمرو بن نفيل كان يغيب على قرية الذبائح أو إذا كنت بقتال دونهم ولذبح كمان ويقول الشاة خلقها الله وأنزل لها من السماء الماء وأنبت لها من الأرض ثم تذبحون على غير اسم الله إنكار بيكو قريبا زامن له دا بدل ويك الغناء قال موسى حدثني سالم بن عبد الله ولا أعلمه إلا يحدث به عن ابن عمر طلاب يقتل كان في خرج إلى الشام سؤال كود دين التوحيد ويتوقع بكيد دين التوحيد بس يوم ملاقي في وعالم اليهود طلب وسأله عن دينهم فقال إني لعلي أنا أدين أدخل الشرك مشركين وكيف فمكة شايد كده أجساد دي فالكم فأخبرني ما لخبرات التالة التأسين فقال لا تكون مكيك فدينة حتى تأخذ بنسيبك من غضب الله وقب غضب أخطي مغضوب عليهم كداخلي قال زيد ما أفر إلا من غضب الله لا أحمل من غضب الله شيئا أبدا أو ضاقت من الرمض الله غضب هل تدلني على غيره قال ما أعلم إلا أن تكون حنيفا قال زيد ما الحنيف قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله وقد زيد البلقي عالم من النسوارى فذكر منه فقال أن تكون كيف فدينا حتى تأخذ بنصيبك من لعنة الله قال ما أفر إلا من لعنة الله ولا أحمل من لعنة الله شيئا ولا من غضبه شيئا أبدا أو ضاقة المشم لرلي إذا الله غضب لعنة فسروالا قال هل تدلني على غيره قال ما أعلم إلا أن تكون حنيفا قال وما الحنيف قال دين إبراهيم لم يكن يهوديا ولا نصرانيا ولا يعبد إلا الله وهو التدوير فلما رأى زيد قولهم بإبراهيم خرج قوة أغيد المكرة فلما برد ميدان كيكو لا تنين بوزك اللهم إني أشهد أني على دين إبراهيم وقال الله كتب إليه كما نبي عن أسماء بنت أبي بكر قال رأيت زيد كان في القائما مسلما شيكري وكابيتا أو يقول قريش تقول يا معاشر قريش والله ما منكم على دين إبراهيم غيري وكان يحيي الموعودة جمنك والسر مرد نبي بجكولا لا ذلك حياة ورد يقول رجل إذا أراد أن يقتل ابنته لا تقتلها أنا أكفيكها مؤونتان مشقتين تقتلنك فيما ما لراك ويأخذها فإذا ترعرعت يا بشوى قال لي أبي شئتك جبهي دفعتها إليك وإن شئت كفيتك مؤونتها دين مشقت زبرداشت كوما بس بقول تابع الكتاب دي سوا